بعد هذا أنادي الأخ محمد سعد أن يحضر ويقدم خطبة بليغة بلهجة عربية. محمد سعد. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرات السادة والإخوان الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أتحدث إليكم عن موضوع أهمية اللغة العربية، فاستمعوا بكل جد ونشاط. إنكم تعرفون جيدا أن الله تعالى نزل كتابه العزيز المعروف بالقرآن الكريم في اللغة العربية الفصيحة، وذكر النبي صلى الله عليه وسلم أحاديثه المباركة وكلماته الطيبة في هذه اللغة الجميلة، وتكلم بها الخلفاء الراشدون والصحابة الآخرون، فهي لغة الإسلام والمسلمين الأولين وسلفنا الصالحين. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه في فضيلة هذه اللغة المباركة: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال أيضا: من استطاع منكم أن يتكلم بالعربية فلا يتكلم بالعجمية فإنها تورث النفاق. فعليكم أيها الإخوة الأعزاء أن تجتهدوا في تحصيل هذه اللغة، وتقضوا أوقاتكم في مطالعة الكتب العربية، وتكلموا مع زملائكم بهذه اللغة الفصيحة. ومن الممكن أن تشعروا بصعوبة في البداية، ولكن ستتمهرون بعد وقت قليل إن شاء الله تعالى. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.